سميتي فؤاد بهميدي، واليوم غنجربوا اكل الشوارع في الشينوا، وبالضبط في ال night market في هانجو اللي تتعتبر من اكبر les markets باكل الشوارع هنا في الشينوا. وبهذه المناسبة غنشوفوا كيف كدوز الاجواء هنا في راس العام، وهذا تتعتبر اول فيديو ديالي في 2024. Enjoy. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم راس العام وغادي نوريكم الاجواء كيفاش كدوز هنا في الشينوا. Donc الى اول مرة كتفرج فيا ما تنساش دير واحد like واحد subscribe. Let's go. اول حاجة في هذا ال vlog حنا دابا غادي night market، واحد البلاصة فيها اكل الشوارع. اليوم كتاب غادي نمشيو نضربوا طليله تما، غنشوفوا واش باقي حال ولا لا، حيت دابا déjà تعطلنا على الوقت 9 هادي ولا مع 9:30. ولكن كيقولوا ال night market، night market يعني ان خص البلاصة تكون محلولة حتى ديك 3 الصباح 2 الصباح. وغنوريكم الاجواء هنا في الشينوا كيفاش كدوز راس العام. شحال ديال الناس خارجين، كلشي خارج دابا، كنتسناو الدور الاحمر. هاد البلاصة هي فاش كاين night market street food، donc غادي نمشيو غير من هاد الجهة. وراه ما يمكنش شحال ديال الناس اسطورية باش نخرج من داك الزحام، خصني شحال وحق الله. دابا هادي كاملة كتشوفوا راه night market، هادي دابا كتبقى محلولة حتى 5 الصباح. هاد البلاصة فاش دزنا فيها غير القص. الحاجة اللي بغيت نلقاها هنا في الشينوا كيقول لي شحال، كيقول لك راه كاين العقار سميتو في هاد المدينة فاش كاين. انا عمري شفت العقار، عمري شفت شحال داكشي اللي سرق الزيت، عمري شفتو هنا في هاد المدينة بالضبط، عمري شفت. ولكن كيقولوا في هاد ال night market راه كاين داكشي. Donc انا نجي غنشوف الى لقينا، we will try، غنجربوا هادشي. هذا راه اللحم ديال البطة، هذا اللحم ديال البطة راه خديت منه واحد نجربوه، وخديت واحد ال octopus هذا اللي هو الاخطبوط، خديت منه واحد وواحد هذا. دابا صراحة هذا اللحم ديال البطة يكون بحال هكا، اول مرة غنجربو. Donc شوفوا هذا راه كلنا عارفينو راه حلوف، هذا دابا ديالنا كيوجدو. دابا هادو غنجربو واحد منهم، راه قلنا لي ما ديرش الحار ودار لنا الحار. شوف دابا انت سير قول لي ما ديرش وما ديرش، وهادي داكشي قال لي راسك. صراحة ماشي حار، ماشي المهم شوية وطايب. سمدو كنت كنجرب دابا في البلاصة فين ساكن zéro، ولكن هذا طايب كنحس به واخد وقته في الطياب. المهم هذا كل واحد ديالو يساوي 10 كواي اللي تقريبا 15 درهم كل واحد. والله سواء. دابا نجربوا هذا لحم البطة، parce que لحم البطة اول مرة غنجربو في حياتي. شوف المذاق ديالو الصراحة اول مرة، يعني تكون تجربه رائعة. كتحس به لحم المعزه، كتحس لحم المعزه ماشي كتحس به شي لحم ماشي، لا هو زوين فهمتوا صراحة زوين. ولكن باش خصني نعاود ندير التجربة الثانية باش نقول لكم، نعاود نجرب المرة الثانية. المرة الاولى غير كتاكل ما كتعرفش شنو المذاق، الثانية عاد كدير التحليل. سخون سخون والله الا زوين، والله الا زوين. هذا داير 10 حتى هو 10 كواي 15 درهم. طيب صراحة غالي هنا، ولكن المهم غير حنا غنجربوا حاجة. عرفتي واحد الجلدة، ديك الجلدة ديالو من السما تحس بحال عرفتي العيد الكبير حنا عندنا كنديروا داك اللحم كندير ليه ديك الجلدة ديالو اللحم، والله الا واعر. عرفتي اللي تفكرت دابا نمشيو نجربوا حاجة اخرى. تخيل دابا قطيب ب 15 درهم راه لا يمكن. المهم سالنا الحمد لله، غنمشيو نجربوا شي حاجة اخرى. وكما تشوفوا كله street market، ها كله فيه غير street food. هو كيوجدوا. المهم هذا داير 28 كواي اللي هي تقريبا واحد 35 درهم 34 درهم. حنا دابا وصلنا خدينا هذه غنجربوا فراسكم بطاطا وهادشي عمري جربته، هو واخا سخون. غنجرب اللحم هي الاولى. ما يمكنش شحال سخون، والله ما يمكن. حاجة الاخر بطاطا حلوة، والله الا بطاطا حلوة. مذاق ناضي والله الا ناضي. جربت غير بطاطا حلوة وداك اللحم وداك شوية ديك la sauce اللي دار ليها شي حاجة صافي. الطوفو ما عمري قربت ليه وما غاديش نقرب ليه. ما عرفتش الطوفو كيجيني شي حاجة اللي ماشي ما كتكاش، ماشي ديال الماكلة صراحه. عمري جربتها ناجي للشينوا، حيت واحد الريحة كتكون في داك الطوفو. كنعقل على واحد خونا كان كيدير الطوفو حدانا، راه ما يمكنش واحد الريحة خانزه بزاف. هادو راه مشهورين هنا في الشينوا، سميتهم طانخولو بالشينويه، فيهم غير السكر و sweet بزاف، وفيهم الفريز وواحد السكر. ناخذ هاد الجوج هادو، هاد الجوج دابا اللي خدينا ب 15 درهم. هذا عنب والسكر فقط، ما كاينش حاجة اخرى. يعني دابا هادي ساويه وحده تقريبا 7 دراهم ونص، يعني الثاني 7 دراهم ونص، ولكن التجربة فقط. mix ديال السكر والعنب، mix زوين. ناضي والله ناضي، ماشي نقصوا شي حاجة اخرى. الطاحولو هادي ما يمكنش نجربوا ديال العنب وما نجربوش ديال ال strawberry ولا ديال الفريز. غنجربوا ديال ال strawberry دابا. هي تعطيها لينا دابا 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 الشاشة. دابا غنجربوا هادي تاع ال strawberry، ترى اسطورية والله الا اسطورية، احسن من الاولى. هادي تستاهل، هادي تستاهل. دابا نوريكم هادي دابا كيفاش تصنع من الاول. المهم هاديك بحال الموتشي، ولكن هادي ديال كوريا. هكا هادي هي البداية. هذا راه الروز، من الروز حتى داك موتشي. شتو كيبقى كيضرب داك الروز، كيضرب داك الروز، تيولي بحال كتوصل ال résultat final اللي هي هادي. احنا عند اللؤلؤ. هذا دابا كل وحده ساويه 50 块 اللي هي تقريبا 71 75 درهم. المهم هاد les accessoires هادو بجوج ب 50 块 اللي هي تقريبا 75 درهم. شحال هادي صراحة هادي الطوطه حلوة والله الا اللي جا خصو يجي يجربها، واحد المذاق راه لا يمكن ما لا يعقل. دابا انا كنعندي واحد الحقيقة، هذه راه ماشي مرا حقيقية، do not touch مسكينه والله التجاعيد اللي عندها في الوجه كيبان بحال حقيقية. ها انتم شوف، والله الا الاخر وحق الله. انا في الاول صحاب لي واش بصح، والله الا صحاب لي واش بصح. هي كدور داك ازرق، كنقولوا بالشلحه ازرق، ها هي وزرق. انا واش كيخرج املو اركان هاد البلاصة هادي بالضبط بحال هكا. باش ناخذ واحد ال coconut كيوجدها لينا دابا. ولكن هذا الشيء يعني انني ما غاديش نمشي لتايلاند وغادي نجرب هادشي ال coconut وداك الحياة السيمو life وداك الشيء، غنصبروا. المهم هاد ال coconut هادي دايرة ارشوو 25 块، 25 块 تقول واحد تقريبا 33 35 درهم. ها هي كتوجدها، ها هو راه راجلها كيقطع وهي كتقاد. غادي نجربوا هاد ال coconut. الله دابا حنا في واحد البلاصة ديال القمر، هادو كتشوفوا كتاخذ ديك la carte ماشي quand même ديك الورقة ب 20 块، كتبدا تحك فيها باش كيطلعوا لك دوك الارقام، كتربح 100 块 200 300 على حسب. راه شنو معروفين بهادشي القمر، هادشي ديما عامر عندي، ديما كيعمر ديما كيعمر، سوا دريات سوا دراري كلشي كيجي كيحك. واحد اخرى راه تخلص حتى هي 20 块 غتمشي تعطيها ليه باش تعطيها ورقة. شحال من حاجة جربنا دابا في هاد street، جربنا بزاف. دابا يقدر غنمشيو لواحد البلاصة اخرى تما فين غيكون شي احتفالات واقيلا، حيت كنت على واحد البلاصة فيها الدي جي وكذا، غنمشيو لتما. فراسكم هاد البلاصة هادي اللي جيت ليها راه اول مرة نجي ليها من نهار جيت للشينوا، اول مرة هي هادي باش بغيت ندير فيديو. يعني عمرني جربت شي حاجة هنا في هاد البلاصة في هاد ال market بالضبط، كاين بزاف ديال الحوايج عمرني جربتهم. الا بغيتو فيديوهات على street food، زعما ديما نبقى زعما ندير لكم فيديوهات على street food القص كذا، قولوها لي في كومونتيرات. غنبدا نمشيو من night market ل night market، حيت الصراحة بغيت ندير فيديو على هاد ال night market هذا من شحال هادي، ولكن ما كتبش حتى اليوم اللي هو راس العام عاد باش نصور هاد الفيديو. صافي حتى راه شفت واحد العجب en face ديالي دابا راه لا يمكن. شوف دابا هذا كتصوت النفس ديالها وهو كيبدا يصاوب لها، وانا راه كتجي كتختار، صافي كتجي كتختار داكشي اللي بغيتي، زعما عرفت كدور بحال هكا، كتبدا كدور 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 حتى كتختار شي حاجة وهو كيصاوبها لك. كيصاوب شحال artistique داك خونا، شحال artistique راه ما يمكنش باش غير تصاوب غزاله ولا شي حاجة بغي بالنفس وبالفخره، راه ما يمكنش. الحماق والله الا الحماق. شوف شحال ديال الناس، شوف كلهم دابا غاديين ديك البلاصة ديال ال party فين. واو والله الا مع وصلنا مع سالا داكشي سالاو. يلا هادي هي اول بلاصة خديت فيها التصويره فاش وصلت للشينوا، هي هاد البلاصة هادي. شي حاجة كطيح مورايا ما عرفتش. والله ما فهمتش علاش كيغوتوا. اي دابا بقى 5 دقائق، دابا بقى 5 دقائق حنا كنتسنى. انا جالس هنا ولا مورايا دار لي الصداع داير بحال هكا. واحد مورايا دار ال countdown. نقدر ندير countdown شحال باقا؟ باقا دقيقة، دقيقة وشي حاجة، دقيقة ونص هكاك. واحد واه 2024 oui. ما تنساوش ديروا واحد like، واحد subscribe، واحد commentaire. كان معكم فادي ميد، تهلاو. ولمي لمي لوكا بلا ما دجاج اللي بيتقبل مصبات ضاني بنام كاتبان ارتاح السيوبات صاري بابي.